اهلا بيكم حبايبي حباب قناة توفير واعادة تدوير فيديو جديد ولقاء جديد. يا رب تكونوا بخير، كل سنة وانتم طيبين. العد التنازلي بدأ، ما عادش الا ساعات قليلة ويبدأ شهر رمضان، شهر الكرم كله، شهر البركة، شهر التسامح، شهر الغفران والرحمة. كل سنة وانتم طيبين جميعا، ويا رب يجي عليكم رمضان بالخير. انا النهارده بصراحه بقى كل سنه كنا نقعد نعمل فوانيس وكلام من ده. دلوقتي الناس مش فاضيه والكل بيشتري الفوانيس جاهزه. انا النهارده حبيت اني انا اعمل حاجه جميله اكتر من الفوانيس. هي ايه؟ اني انا اجيب لك شغل او اجيب لك افكار انك تعملي ركن الصلاه. ازاي كلنا بنحب كده اي مكان في البيت بتاعنا ونقوم عاملين منه ركن للصلاه. يعني اي مكان انت كده بتحبي تقعدي تقري قرآن فيه في بيتك، تروحي انت ايه بترتاحي له نفسيا، تعمليه هو ركن للصلاة. بتجمليه بقى زي ما انت عايزه. انا جايبه لك افكار كتيره. عايزه تحطي فيه نور براحتك، عايزه تحطي فيه شيلت براحتك. تعملي منه مثلا، تعملي فيه مكتبه صغننه كده، تحطي مثلا فيها المصاحف والكتب دينيه ان انت تطلعي عليها. بصراحه يعني بيبقى الركن ده جميل قوي في البيت، ان الواحد بيشيل بقى من على دماغه كل حاجه ويبدأ بقى يروح يقعد في المكان ده. احنا عاملين لكل حاجة مكان إلا ركن الصلاة يا جماعة في البيت. يعني عاملين للتلفزيون مكان، عاملين الركن في البيت عشان نتفرج على التلفزيون، السفرة، النيش، المطبخ مهتمين بيه. نقطة ان احنا نهتم بركن الصلاة دي، انا بصراحة طول عمري حتى لما كان عندي البيت صغير كان عندي ركن الصلاة ده اهم حاجة حتى من غير رمضان. فرشة فيه المصلية كده، وطبعا لما بخلص بطبقها وبشيلها. فرشة فيه المصلية حاطة فيه كام كتاب ديني كده وشوية حاجات، وعاملاهم ده ركن ايه الصلاة، ركن الارتياح النفسي. بعد ما تخلصي كل اللي وراكي تيجي تقعدي ايه في الركن ده تقري شويه قران. احنا بنقرا القران طول السنه مش شرط في رمضان. شوفي بقى انا جايبه لك افكار كتير زي ما انت شايفه كده. عندك مثلا بلكونه مقفله، اعملي فيها الصور كلها مبينه. ركن من اوضه اعملي فيه، جزء برضو من اوضه بتاعه الاولاد او الاوضه بتاعتك اعملي فيه، تحطي فيه اللي انت عايزاه وتعملي بالشكل اللي يعجبك. اعملي ركن الصلاة ده بالشكل اللي يعجبك زي ما انت شايفة كده. انا جايبه لك افكار كتيرة، اعملي منها اللي يعجبك. سواء هيبقى الركن ده مستديم او بعد ما تخلصي تلم السجادة وتشيليها. عشان ايه؟ في ناس بيقولوا ان يعني في حرمانية ان تبقى السجادة مفروشة على طول، لكن الكلام ده لا طبعا. هو ركن الصلاة، طب ما الجوامع على طول بنخش نصلي والسجاد مفروش مستديم. انا بقول لكم كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي، ويا رب يكون الفيديو بتاع النهارده عجبكم الافكار بتاعت ركن الصلاه. ويا ريت كلنا نهتم بموضوع ركن الصلاه ده، ويا رب يجي علينا بالخير ويكتب لنا ربنا الرحمه والمغفره فيه والعتق من النار. والى اللقاء في فيديوهاتنا المعتاده، وان شاء الله القاكم على خير في اعاده التدوير وكل الشغل بتاعنا اللي احنا عارفينه. باي باي والى اللقاء، ويا رب تستفيدوا من الافكار دي.